كون دريه كتشرب وسكرانه وكتولي طيح وكتنوض، فهمتي؟ وواحد الحالة كنبداو نبكيو حنا كاملين، كنتصفوا، surtout ملي كطيح هذيك الاغنية ديال دقني دقني وكتقول لك كلشي غيهبط. شرحي لي هذه الاغنية بالضبط وشنو كيوقع فيها، لانه كاينين الناس ما عارفينش هذه الاغنيه. هذيك الاغنية ديال دقني ملي كتبدا الدريات كلهم كيهبطوا. فين كيهبطوا؟ كيهبطوا للارض. كينعسوا في الارض؟ ماشي كتنعس في الارض، كتكى على ركابيها وكدير حركة برجليها. حركات اباحية كما بغينا نقول. هذيك دقني. كتشوفي بانها مذلة للكرامه. بزاف. انا نقول لكم واحد الكلمة وما غاديش تقدروا تتيقوا، انا عارفه. شوفوا، عادي جدا، خذوا راحتكم في السبان والشتم. شوفي، باش نكون معك واضحه، انت كتقولي الحقيقه. كنقول الحقيقه. وفي نفس الوقت كتقولي لبنيات الناس ما ديروش نفس. انا ماشي غلط درت انا، هذا فخ، هذا انا طحت فيه. يعني ما عندي حتى شي، بحال مثلا شي وحده ولقاوها متلبسه بشي حاجة ماشي ديالتها، تحطت ليها في صاكا ولا شي ضحكوا عليك. انا كنت ماشي ضحية. ما غيسبك حد، عرفتي علاش؟ المفروض نقولوا لك شكرا لانك كتنصحي بنيات الناس ما يجوش يضحكوا عليهم ويغروهم ويقولوا لهم غتمشي الامارات تخدمي خدمة شريفه، وفي الاخر غتلقى راسها في كباري وكيتمارس عليها هاد الاستعباد وهاد الذل وهاد المهانه. فما ما نسبكش، انا خصني نقول لك شكرا انك كتوضحي الحقيقه، كتعري المكشوف، كتعري المستور، كتكشفي عليه. كتقولي ها شنو كيوقع. بغيت بنات، وعجبتني كلمة قلتيها: انا ما كنرضاش على بنات بلادي تعايروا بهذاك الكلام. وهاد الكلمة هادي، علاش انا قلت لك دقني وكنت نسيتها، هادي هذيك الرقصة بالذات انا ما عنديش فورمتها، وكانوا الدريات كاملات كاملات. يعني هذا الرقصة خص البنات تكون عندهم فورمه معينه. تكون عندها فورمه معينة وتقدر ديرها. غليظه. كنت الوحيدة انا اللي كنت كنديرها فدوك الدريات كاملين. مع ذلك كنتي كتشطحي ديك الرقصه؟ عادي، كنت عادي كنديرها وكنضحك، وداك الضحك ربي اللي حاس علاش. كنتي كتضحكي وجه مبتسم انما قلب دامع وباكي. كنغطي، عرفتي علاش؟ حيت الا ما درتهاش كنا هذاك النهار كنا غنسمعوا الهضره، يا غيتنقص لينا من الشهر ديالنا، يا غادي مهم السبه الليل ما غنعسوش، المهم هادشي. ولكن هذوك الدريات خمسة ما كانوش حاسين بهذا الشيء. كنت كنزعمهم لدرجة بحال اللي كنحمسهم يديروا ديك الرقصه، هما ما غادينش، ما كيرضاوش يديروها. انا راه كثار منهم ولكن اضطريتي. كنت كنغطي عليهم. انا بزاف د الحوايج كنت كنغطي على دوك الدريات، كنت كندير شي حوايج. كنت كنديرها وانا كنضحك ولكن قلبي كيبكي. ما قابلاش. ما قابلاش. على كرامتك وعلى نفسك وانك كتنعسي في الارض بديك الطريقه. كلشي كيبقى يدير لك، كلشي كيبقى يدير لك. كنشوف في الدريات surtout ملي كدير الطبله، كاين اللي كي واحد عندي رسالة كتكرر وجب انني نقراها لك. واحد الام كتقول لك: انا بنتي كنت كنفكر انني نصيفط بنياتي، وهذا الشيء اللي سمعت دابا فيقتيني، الله يرحم من رباك. خالتي، شوفي، نقول لك واحد الكلمه، لا يخطيك. شوفي، هذا بالعكس، العفو، ما خصكش تشكريني، بالعكس. فعلا. هذا واجب اي وحده. انا شوفي، انا كنصح اي دريه، انا معمرني في حياتي، والاغلبيه عارفيني اللي قراب ليا، اخر همي هي نبان ولا الشهرة ولا باغا ندير ال buzz. ولا انا راه الا كنت باغا ندير ال buzz راه عندي تليفوني، راه تيك توك رداو ليا ال compte الاول، الثاني، الثالث، درت قناه، يعني بامكاني ندير بزاف د الحوايج. ماشي غادا نجي هنا وغنبدا نعاود على راسي، ولكن انا جيت هنا حيت صافي وصلت ليا، صافي وصلت ليا، صافي وصلت للعظم. ونرجع معاك لهذه النقطة لانها مؤثرة جدا. قلتي كتشطحي وانت ضاحكة انما القلب ديالك كيبكي، ما حاملاش. انا بكثرة ما كنت كنبقى نضحك فمي كيبقى يتململ غير بوحدو، حيت انا ما مسروطاش ليا، فهمتي؟ وكنعرق وكنشف و surtout ديك الاغنيه، سبحان الله، هذه ماشي كنقولها بالعاني ولا كذوب، نهار كتجي ديك الاغنية في الشهور الاخرين وليت كنلبس المقزب، كسوه كتطلع وكنزلها وكتطلع وكتنزل، كلشي كيبقى يديرها، كلشي كيبقى يتمتع، كلشي كيبقى يشوف، وانا عارفه راسي، انا عارفه متاكدة راسي، يعني تما ما كاين لا تصوير لا حتى شي حاجه، وربي حاس وعالم. يعني انا كنت شي وحده اللي ما مزياناش ولا شي وحده اللي كانت كدير شي حاجة وهي على ذمه شي واحد اخر، كون ربي لقى ليا شحال هذا، حيت ربي راك. واحد الايه كتقال ربي لا ان يعلم في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، هادشي بغيت. لا، كاينه واحدة اخرى، يهمل ولا يمهل لا ولا يمهل. هاديك بزاف كنت كنحطها في راسي، حيت انا كنت عارفه راسي وثايقه في راسي، ما كنت كندير شي حاجة خايبه، حيت ربي انا ملي كنت كندير هكاك كنقولها بالنفسي، كنقول يا ربي تسمح ليا، هاد الشيء راه بزز مني، حيت حنا كنا عايشين في حبس، ما كناش عايشين في طبعا تقدر السجن. تمنع لك ماكله، وجبة تمنع لك، ممنوع لك هذه، هما كانوا كيمنعوا عليهم الشراب. الدريات كانوا مساكن ما كيقدروش يشطحوا بلا شراب. انا اللي كنت كنطلب لهم الشراب، كنبقى الا ما لقيتش ما ندير كنقول لشي واحد client عطيني كاس ديال الشراب، كيصيفط ليا تيكيلا، كيصيفط لي كنعطيها للدريات كيقولوا ضاربوا عليها.